السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نحاولوا في هذا الفيديو نعطيكم بعض النصائح ديال إنشاء صفحة فيسبوك تكون احترافية، باش يعني تكون تعطيك واحد الدخل شهري محترم. قبل ما نبداو الشرح التطبيقي ديال طريقة إنشاء صفحة فيسبوك، غادي ندوزو لبعض النصائح اللي ممكن تخدموا عليهم، وكذلك بعض الشروط اللي باش يتقبل عندك الدولار. فكاين اللي غادي يقول بان الفيسبوك قديم والارباح ديالو قليله. فعلا الارباح ديالو قليله مقارنه مع يوتيوب ولا مع تيك توك بيطا، ولكن اللي زوين فيه هو ممكن دغيا في واحد الوقت الوجيز تكون عندك باج يلاه باديه تولي دغيا تحقق الارباح، على عكس اليوتيوب اللي تيكون واحد الشروط اللي صعب بزاف. وكذلك ميزه ديال الريلز اللي دغيا كينتشروا، ودغيا ممكن انك يكون عندك واحد التفاعل كبير بزاف. بطبيعة الحال الخطوات ديال النجاح في صناعة المحتوى في فيسبوك، كاينين شي ثلاثة ديال الخطوات. أولا خص يكون عندك واحد التخصص، واحد نيتش واحد، يعني كتبدا في واحد المجال، سواء مثلا عندك الطبخ ولا مثلا كوميديا ولا كدير فلوغات. فما تبقاش تنشر بزاف ديال الامور المخلطه، يعني حاول انك تتخصص في نيتش واحد. ثانيا الاسم ديالك خصو يكون، الاسم ديال الباج خصو يكون قصير ويكون مميز بطبيعه الحال ومختلف على الاخرين، وتكون عندك ودير واحد الصوره ديال البروفايل والغلاف كتبين على انك واحد الشخص محترف وماشي هاوي. ثالثا، وهاد الخاصيه كثرت خاصه بالباجات ديال مثلا اللي كيبيعوا منتجات ولا، فحاولوا انكم تربطوا الباج ديالكم برقم الواتساب باش يسهل على الناس تواصل معكم. وكذلك ندوزو للشروط. الشروط هو خص يكون باش يكون عندك الدولار في جنب الفيديوهات ديالك، هو غادي تحتاج الأهم شرط وهو لمحتواك أنت، يعني أنت اللي غتكون كتهضر في الفيديوهات ولا أنت اللي كتكون كتصور، ماشي غادي تبقى تسرق الفيديوهات ديال عباد الله ولا يعني خص يكون عندك واحد المحتوى اللي يكون أصلي وكيتعتبر ذو قيمة. ف فهاد الشيء اللي كيبغي الفيسبوك، وتجنب نشر محتوى كما قلنا ماشي ديالك، لان من الشروط ديال القبول فيسبوك هو هاد النقطه بالضبط. بخصوص الربح من المحتوى، فمن قبل كان هناك شرط ديال 60,000 دقيقه مشاهده، وكان تقريبا واحد 5,000 ولا 10,000 متابع عاد يمكن لك تقبل. اما دابا فالشروط ديال القبول فاصبح انتقالي. الا بغيتي تربح من المحتوى ديالك، سواء كنتي كتنزل الصور او كنتي ممكن تربح من الصور، ممكن تربح من المنشورات اللي كتكتب، ممكن تربح من الفيديو الريلز. فهذا هو المحتوى، يعني باش تربح في هذا المحتوى خص يكون انتقائي. وباش توصل لهذا الانتقائي خصك تحقق اللي، يعني خص تكون عندك واحد الاستمرارية، تحاول تنشر واحد المحتوى دائم وتبقى مستمر. ومن بعد من يكون عندك واحد التفاعل عفوا، فهما غادي يتواصلوا معك باش تولي تربح من من هاد الميزه ديال. ولكن اللي زوين كذلك في فيسبوك هو انك يمكن لك تربح في واحد الميزات اخرين، مثلا تقدر تربح من النجوم. فيكفي كتوصل لواحد 500 متابع كتولي تربح من النجوم، تربح من المشتركين، الاشتراكات. كاينين بزاف ديال الحوايج اللي ممكن تربح منهم. دابا المهم بلا ما نطول عليكم الهضره بزاف، غادي ندوزو للشرح التطبيقي الا وهو انشاء الصفحه. غادي ندخلو على الفيسبوك ديالنا. المهم كما كتشوفوا طريقه الانشاء كاينه، اما كتضغط على الزائد، اما كتهبط كتقلب على الصفحات. ما لقيتيهاش في هذا الشريط كتضغط على عرض المزيد وكتلقاها. من بعد كتضغط على انشاء، وغادي تقوم بإنشاء صفحة. هنا كما كتشوفوا إنشاء صفحة جديدة، غتضغط على التالي. بغيتي تخليها البروفايل ديالك راك تتعلم عليه. المهم هنا كدير واحد الاسم كما قلنا من قبل، دير واحد الاسم اللي يكون زوين ويكون قصير بطبيعة الحال. ومن بعد غادي تضغطوا على التالي، غادي ندخل داكشي عشوائي. من بعد هنا كيعطيوك دير الفئات ديال القناة ديال الصفحة ديالك. ممكن دير جوج ديال الأصناف، تختار مدونة وشي خيار آخر. كنتي بغيتي دير شي منتوج ولا تبيع شي حاجة ولا صفحة تجارية، اختار مدونة كذا. المهم كتختار جوج ولا تختاري واحد. انا غنختار هي مدونة شخصية وغادي نضغط على التالي. من بعد كيعطيوك هاد جهات الاتصال. كما قلت لكم هاد جهات الاتصال الا كانت عندك صفحة تجارية ممكن تعمرهم باش يتواصلوا معك الناس. الا كنتي كتبيع شي منتج، هنا الموقع ديال الويب ديالك، هنا البريد الالكتروني، رقم الهاتف. كنتي بغيت دير اي محتوى فبلا ما تعمرهم ولا، المهم على حسب داكشي كيبقى اختياري.
فكما كتشوفوا هنا عاوتاني غادي تضغط على التالي، كتبع هاد المراحل. هنا الا بغيتي تقوم بالدعوة ديال الأصدقاء ديالك للإعجاب بالصفحة، ممكن تعلم على الصديق اللي بغيتي، ولا ممكن تعلم على كلشي وتصيفط لهم الدعوة باش تكبر المتابعين ديال الصفحة ديالك. وصافي كتبع التالي. فكما كتشوفوا هذه هي طريقة إنشاء الصفحة. من بعد يمكن لكم تعدلوا عليها وتكتشفوها. غادي نشوفوا حنا الوضع الإبداع ديال يعني الربح. نشوفوا الخاصية ديال الربح باش نشوفوا كيفاش. هنا كيما كتشوفوا لا بغيتي ديروا شي موقع ديال الويب، مثلا عندكم شي قناة على يوتيوب، ولا كديروا داك الرابط ديالها باش تجيبوا ليها الترافيك. كما كتشوفوا هنا جميع المعلومات. غادي نمشيو للوضع الاحترافي باش نشوفوا شنو هما الشروط اللي مطلوبة منا، اللي سبق لي وشرحتها لكم في بداية الفيديو. كما كتشوفوا نضغطوا عليها، ويمكن لكم كما كتشوفوا تعدلوا على بزاف د الحوايج، صورات الغلاف، صورات الشخصيات، بزاف د الحوايج. كنضغطوا هنا المعلومات الاحترافية. وكما كتشوفوا بغيتي تضيف الصورة، بغيتي تضيف صورة الغلاف، بغيتي تعدل على أي حاجة، بغيتي تحط ريلز، بغيتي بزاف د الحوايج. المهم اللي كيهمنا هو تحقيق الأرباح. نديرو استكشاف لأدوات الأرباح. تقدروا نتوما تدخلوا تستكشفوا هادشي تاخدوا الوقت ديالكم. كما كتشوفوا تحقيق الأرباح، عندنا النجوم وعندنا الاشتراكات. هادو يعني كتوصل على واحد العدد قليل ديال المتابعين، ويمكن لك أنك تحصل على هاد الميزات. أما تحقيق الأرباح من المحتوى اللي قلت لكم من قبل، فكما كتشوفوا للمدعوين فقط. يعني انت اللي عليك هو تقوم بإنشاء واحد المحتوى يكون أصلي، وتحاول أنك تستمر، ومن بعد راه يصيفطوا لك الدعوة. كما كتشوف الا بغيتي تربح من النجوم، هذه هي الطريقة. غندخلوا على نضغطوا عليها باش نشوفوا شنو هما المعايير. كنظن شي 500 متابع. كما كتشوفوا 500 متابع. 500 متابع واحد العدد اللي قليل، يعني غير تداوم على، وخصوصا ركزوا على لي ريلز. فتقدر انك 500 تحصل عليها في اسبوع ولا اقل من اسبوع، تولي عندك هاد الميزه ديال الربح من النجوم تكون مفعله. وبطبيعه الحال راه البلد مفعل، المغرب بطبيعه الحال. كما كتشوفوا ممكن تربحوا من الاشتراكات. وهادشي اللي كاين. فيديوهات اخرين ان شاء الله الا كان واحد التفاعل نحط لكم ديال اضافه حساب العوائد. وكان هذا هو فيديو ديال اليوم. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونشوفكم في فيديو جديد.